الخوت، ها واحد السلام عليكم. كنت كنتقدى وانا نتفكر الماتش ديال نهار الاثنين مع الامارات. دابا منين تمعنت شوية النظر في الفرقة ديال الامارات، وفيها ستة البرازيليين، واحد الارجنتيني، واحد البرتغالي، واحد من الكوت ديفوار، واحد من المغرب، واحد من تونس، وشي شوية من الامارات. وبديت كنفكر واش دابا حنا لاعبين مع الامارات ولا مع منتخب العالم؟ ياك قال لي كاس العرب، مع اننا اصلا ماشي عرب، امازيغ. وهما نيت كيقولوها، كيقول لك الناس ديال شمال افريقيا ماشي عرب ولكن مسلمين، كنعرفوا العربيه. ايه، والبرازيل والارجنتين والبرتغال والكوت ديفوار، كيفاش زعما؟ ما قلنا واحد ما قلنا جوج، وتقريبا الفرقة كامله. ايه، واش غادي نقول لكم، واخا هكاك ما خايفينش، السبوعه غادي يجيبوها ان شاء الله.